مساء الخير على أحلى متابعين، وحشتوني حبايبي. ولو أول مرة تشوفوا الفيديو سبسكرايب ولايك وكومنت عشان أعرف رأيكم حبايب قلبي. النهاردة يا حبايب قلبي هنعمل تورتة بحجم كبير، نص بالشوكولاتة ونص بالفاكهة. عملتها يا حبايب قلبي لابن أختي محمد حبيب قلبي. نور عيني، كل سنة وانت طيب يا قلبي، العمر كله يا رب. تعالوا مع بعض نشوف الفيديو حبيب قلبي. معانا 6 بيضات، معانا نص كيلو دقيق سبونج، ومعانا فانيليا سايلة، ومعانا محسن جل، ومعانا ربع مية دافية. هنحط البيض في بولة، وهنحط الفانيليا، معلقة فانيليا ومعلقة محسن جل والمية، ضربة بسيطة. بعد كده ننزل بالدقيق السبونج، دقيق سبونج فانيليا. هنضرب كويس جدًا لحد ما القوام لونه يفتح معانا ويتقل، يبقى بالشكل ده. هنضرب على أقصى سرعة. هنحطها يا حبايب قلبي في الصينية اللي هي الوسط في الطقم ده. هنحطها على درجة 180 على شبكة في الفرن. هتقعد 40 دقيقة هتستوي. وهنطلعها يا حبايب قلبي هتبقى بالشكل ده. هنعمل زيها بالضبط نفس المقادير ونفس مقاس الصينية اللي معانا. كيكة بالشوكولاتة اللي هي دي سبونج بالشوكولاتة. هتطلع بالشكل ده يا حبيب قلبي. هنبتدي بقى نعمل الكريم شانتيه. نص كيلو كريم شانتيه، معانا 3 معالق سكر بودر، معانا 4 كوبايات مية مثلجة جدا فيها تلج مجروش. هنضرب على أقصى سرعة بالمضرب أو بالعجان. هنضرب يا حبيب قلبي لغاية اما القوام يتقل معانا كده ويبقى كريمي. وكريم شانتيه بيبقى متماسك جدًا. أنا باستخدم كريم شانتيه المتحدة خام، كويس جدًا في حشو التورت والتزيين. هيبقى قلبي متماسك جدًا. أحطه في التلاجة عادي ونبتدي الشغل بيه. معانا كوباية موس فانيليا، وكوباية لبن مثلج. وهنضرب على أقصى سرعة. القوام هيتقل معانا كده، يبقى كريمي، مش هيبقى متماسك، هيبقى كريمي كده. ده موس فانيليا بيدي طعم جميل جدًا للكريم شانتيه. وده موس شوكولاتة. وهنضرب معاه كوباية لبن مثلجة. هنضربه يا حبيب قلبي هيبقى بالقوام ده، هيبقى كريمي. مش هيبقى متماسك يعني، بس طعمه تحفة جدًا بيتضاف في الكريم شانتيه. وهنحط معلقتين كاكاو خام على موس الشوكولاتة، يعزّز اللون يعني والطعم. يا حبيب قلبي هنضربه ضربة خفيفة كده، كده جاهز معانا. هنقسم بقى الكريم شانتيه على موس الشوكولاتة وموس الفانيليا. هنحط نص الكمية هنا ونص الكمية هنا ونص الكمية، ونضرب الكريمة مع الموس الشوكولاتة، ونضرب الكريمة مع الموس الفانيليا. كده الكريمة جاهزة معانا يا حبيب قلبي. والكيكة طبعًا بالشوكولاتة هنبدأ بقى نقسّمها إلى طبقات. أنا هاقسّم الكيكة اللي معايا ديّة إلى 3 طبقات. أنا قسّمت الحروف كده عشان أحدد هاقسّم قد إيه. حددت بالسكينة كده، وبعد كده سويت الضهر بتاع الكيك الشوكولاتة، وسويت الوش بتاع الكيك عشان تكون الكيك معانا متساوي وشكله جميل. هنسوي الحروف كده يا حبيب قلبي برضو، هنشيل الزيادات وهنسوي الحروف عشان الكيكة تبقى متساوية وتطلع شكلها جميل. يا حبيب قلبي هنجيب خيط، لو ما عندناش منشار كيك للتقطيع هنجيب خيط بالشكل ده، هنجوزه وهنحط على اطراف الكيك كده ون... ونشد الخيط بالطريقة دي للخلف او لورا. يا حبيب قلبي هيطلع تقطيع الكيك متساوي جدا في الطبقات. او الاسهل برضو ممكن تجيبوا السكينة الكبيرة اللي هي تقطيع العيش دي.
هنقسم بيها طبقة الكيك. كده قسمناه ل3 طبقات، هنسقي الكيك بقى بالشربات الخفيف، وهنبتدي بقى يا حبايب قلبي نحط الكريمة بالشوكولاتة في كيس حلواني كده، وهنبتدي نقعد ن نعمل نحشي الكيك كده بالكريمة. ممكن نسيبه كده يا حبايب قلبي نحط الطبقة التانية عليه عادي، او ممكن نساوي الكريمة بالشكل ده بالسكرابر اللي معانا يا حبايب قلبي. هنحط اي فراغات في الكيك هنحط فيها كريمة، وهنحط الطبقة بعد ما حشينا الكيك كريمة بالشوكولاتة، هنحط الطبقة التانية، ودي الطبقة اللي هي التالتة. دي الطبقة التانية هيبقى لها هنحط الكريمة بالشكل ده، والاسهل لينا هنحط الكريمة بالشكل ده، ونحط الطبقة اللي بعديها على طول نحطها فوق على طول يا حبيب قلبي. بتعلي الكيك معانا، بتعلي التورته معانا يا حبيب قلبي. يبقى بالكيس الحلواني هنحط الكريمه، وبعد كده نحط الطبقات فوق بعضها عادي، مش هتعمل اي مجهود، يبقى سهل علينا. دي يا حبيب قلبي اخر طبقه، دي اللي هنسويها عشان نزين بيها الكيك، نغلف بيها الكيك بقى من الجناب من فوق ومن الجناب كده. هنسوي كيك الشوكولاته وحب قلبي من بره لجوه كده، وهنساوي وحب قلبي متساوية اهي وظبطناها. بنبل السكرابر اللي معانا بمية دافية، وبنساوي بيه الكريمة تطلع متساوية وجميلة. دي التورتة التانية اللي هي بالكريمة، عشان ما اطولش عليكم الفيديو يا حبايب قلبي. جاهزة معانا. دي بقى ورق ترانسفير كده، ورق حروف وارقام. هنبتدي بقى نسيح الشوكولاتة البيضة في حمام بخار مائي، وهنبتدي بقى نحط على الحروف كده يا حبايب قلبي نملاها. هتبتدي نعمل معانا اشكال او حروف او ارقام. هنكتب اسم الشخص او ممكن نكتبها ببرثداي. نكتب اسم الشخص بالانجليزي، السن او العمر، الارقام، نمبر كذا وكده يعني. سهلة جدا، والحروف والارقام تطلع منتظمة وشكلها جميل على التورته. هنملاها كلها يا حبايب قلبي، وهنسيبها في الفريزر تجمد وتكون جاهزة على التزيين يا حبايب قلبي. عملت رقم 2 وعنده سنتين يا حبايب قلبي، العمر كله يا رب. هنزين بقى بالتفاح تزيين الفاكهة بقى على الكريمة. دي تفاحة يا حبايب قلبي قسمتها 2. هنعمل الشكل ده اللي انتوا شايفينه بالسكينة. لازم تكون السكينة حامية ورفيعة جدا عشان نقدر نعمل الشكل اللي احنا حابينه. السكينة كانت مش حامية خالص وكانت مغلباني، بس انا على قد ما قدرت يعني حاولت ان انا اطلع الشكل مظبوط. كل ما تكون السكينة مظبوطة معانا هتطلع الشكل حلو قوي. اي حبايب قلبي نبتدي نعمل شرايح كده رفيعة جدا بالتفاح بعد ما عملنا الشكل الاولاني. حبايب قلبي ممكن نبطئ الفيديو ونشوف الشكل بيتعمل ازاي ونعمل زيه بالظبط. هنبتدي نضغط على التفاحة كده بالشكل ده عشان تبقى نيجي نشكلها تبقى متماسكة وماسكة في بعضها، ما تبقاش كل شرايح تبقى لوحدها. اي حبايب قلبي انها هتطلع بالشكل ده، شكله جميل جدا، عجبني الشكل ده قوي. دي برضو تفاحة هنعمل شكل تاني خالص، تفاحة بقى يعني واحدة حمرا وواحدة صفرا زي ما معمول في الفيديو. حبايب قلبي بنعمل نفس الطريقة. هنقسمها يعني زي وردة كده او زهرة او ورقات شجر كده بالشكل ده يا حبايب قلبي. ده كمبوت خوخ. هنبتدي نعمل شرايح بسيطة خالص تكون رفيعة عشان تقدر تبقى متماسكة على الكيك التورتة. شرايح بسيطة كده يا حبايب قلبي، مش محتاجة افتكاسة ولا اي حاجة، شرايح تقطيع شرايح عادي جدا. وده اناناس، كمبوت اناناس برضو، شرايح برضو كده صوص كده. الفاكهة جاهزة معانا، وده
كيوي هنقطعه شرايح كده يا حبايب قلبي، نحطه في النص. ودي بقى كويه كده هنعمل بها شكل لطيف جدا زي زهرة اللوتس كده. يا حبايب قلبي زجزاج كده، يعني 7 في 8 كده بالسكينة، ونجوف الشكل لجوه يا حبايب قلبي بالسكينة كده، نضغط لجوه، هي الشكل هيطلع معانا تحفة ويطلع جميل قوي. يا حبايب قلبي بعد ما حطينا ال التورته هنحطها في التلاجة طبعا عشان نطلعها للتزيين. بعد ما نخلص حاجة التزيين اللي معانا هنبتدي بقى يا حبايب قلبي دوت مربى حليب بيتجاب كده، بنعمل بروزوتات او اشكال على التورته بطعم جميل جدا. ده جاهز. هنعمل بيه روزتات كده زي ما انتم شايفين، او لو فايت كريمة ممكن نعمل بها اشكال ورود كده او روزتات كده على حرف الكيك اللي معانا. هنزين بيه كده هيبقى بالفاكهة، الكمبوت الاناناس وكمبوت الخوخ، شرايح بالشكل انتوا زي ما انتوا حابين بقى، واذواقكم الجميلة زي ما انتوا حابين تزوقوا بيه التورته بتاعتكم. ده يعني الافكار كتير، يعني ده شكل كده بسيط، يعني اسهل حاجة للتزيين، يعني نرص الفاكهة كده بشكل منتظم وشكل جميل. هيطلع شكل التورته بسيط وشكله جميل جدا. اي حبايب قلبي حطينا الفاكهة والتفاح. هنشكل بقى التفاح بالشكل ده، يعني نعمله زي شكل مروحة كده ونلفه عكس، يعني فوق عكس لتحت. ودي زي الشكل التفاح كده، شكل ورق الشجر، ودي شكل زهرة اللوتس كده الكيوي، شكله جميل جدا. دي حبايب لسه الشوكولاته معانا 200 جرام شوكولاته خام، ومعانا 3 معالق كريم شانتيه، ومعانا معلقتين عسل ابيض او عسل كلوكوز المتوفر عندنا. ممكن عسل ابيض بيطلع جميل جدا برضو. هنحطهم على النار يا حبيب قلبي، هيدوب كده ويسخن، يسخن حاجه بسيطه، ننزل معاه عليه بال200 جرام شوكولاته خام. دي شوكولاته من دريم، استخدمت شوكولاته من دريم. ودي قطعه الزبده يا حبيب قلبي هنحطها، قطعه زبده يعني معلقه زبده كبيره. وده يا حبيب قلبي هنقلب كويس جدا، والصوص هيبقى على نار هاديه، وهنحط معلقتين زيت ونقلب كويس جدا. وكوبايه اللبن طبعا هنحطها ونقلب كويس جدا. الصوص هيطلع معانا جامد جدا وطعمه جميل احسن مليون مره من بره. وانا جربت اللي بره وجربت البيت. اللي انا بعمله الصراحه طبعا جميل جدا وطعمه حلو قوي، طعمه تحفه. فليه نشتري من بره ونعمله في البيت طبعا. ويبقى عارفين الحاجه نعملها ازاي وطبيعيه. هنزين حبيب قلبي بعد ما طلعنا الكيك كده من التلاجة، هنزين شلالات كده بكيس عادي جدا. نفتح حاجة بسيطة ونعمل شلالات كده على التورتة، هتدينا الشكل ده يا حبيب قلبي. وهندفي صوص الشوكولاتة حاجة بسيطة نكون عاملينه قبلها بيوم، وننزل بيه على الكيكة بقى كده زي ما انتوا حابين. ممكن ننزل بيه مرة واحدة، ممكن ننزل بيه بالمعلقة زي ما انتوا شايفين كده يا حبيب قلبي. هنزين بقى كده الحروف جاهزة. هنزين بقى الكيك. يا حبيب قلبي اسم محمد منور على التورته. كل سنه وانت طيب يا عين خالته، والعمر كله لك يا رب، ويا رب افرح بيك يا حبيبي، ربنا يحميك ويحفظك يا رب يا محمد. يا حبيب قلبي بعد ما خلصنا زين الفاكهه هنلمعه كده في تلميع جل بيجي، او نلمعه بالشربات اللي معانا، او العسل الكلوز، اي حاجه يعني لو مش متوفر، عشان الفاكهه اللي معانا ما تتبلش وتبقى شكلها جميل كده وتحفه. حبيب قلبي بعد ما التورته خلصت، تزيين بسيط جدا مفيش اي افتكاسه، وقطعه شوكولاته كده على جنب تدي شكل برضو. كل سنه وانت طيب يا محمد. يا رب اشوفك عريس يا رب، ويحميك يا حبيبي يا رب العمر كله يا قلبي. كل سنه وانت طيب يا حبيبي. ولو عجبكم الفيديو حبيب قلبي سبسكرايب ولايك بقى وكومنت، يا ريت متابعة يا حبيب قلبي عشان يوصلكوا كل جديد. سلام.